واش هادي اكادير ولا القاهره؟ ملعب ادرار حاليا plein في الماتش ما بين مصر وجنوب افريقيا. عدد كبير من الجماهير المغربية اتجهوا الى الملعب باش يشاهدوا المباراه. المنتخب المصري اليوم ضد منتخب جنوب افريقيا وكانه تيلعب في بلاده، والجمهور ديال مدينة ادرار تيشجع بواحد الحماس كبير وكبير بزاف. وقيلا هذه غتكون اول مباراة في هاد كاس افريقيا ديال المغرب اللي المدرجات امتلأت بشكل كامل، وهذا الشيء تياكد على ان الجماهير ديال مدينة اكادير هما اكثر جماهير عمروا التيرانات في هاد البطوله. وترى دازو شي فينالات ديال كاس افريقيا وما شفناش فيها هاد العدد الكبير ديال الجماهير في المدرجات. واقيلا تنظن باللي داروا لهم ال ticket فابور حتى في هاد المباراة. الناس اللي حضروا لهاد المباراة من ال terrain بانوا هنايا في التعاليق. وبطبيعة الحال تبقى المباراة ديال مصر وجنوب افريقيا وحده من بين اهم المباريات اللي تلعبات حد الساعة في هاد البطوله.